ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. اليوم البحرين تزف الشهيد البطل حمد خليفة الكبيسي، شهيد في سبيل الدين والوطن والعقيدة. والله عظم الله أجرك يا وطن، الله يرحمه. البحرين قامت وترابها انسقت بدم الشهداء، هذين الشهداء الأربعة الله يرحمهم، والشهداء اللي قبل يدرون أن هذه واجبهم الديني والعربي والشرعي، دفاعا عن الشرعية، حفاظا للأمة. هم يدافعون عنا وهم هناك، احنا في سلام هني وهم في الميدان وفي الحرب. الله يرحمهم، ما عندنا كلام نقوله الا الله يصبر اهلهم، الله يصبر اللي موجودين. وهذا يعني فخر في الدنيا والاخره. قالها واحد من كبار السن، يقول احنا ما نبكي على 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 وفاتهم، احنا نبكي على فراقهم، لكن عندنا يقين انهم في مكان احسن عند رب رحيم قادر كريم. إن شاء الله الله يلطف بحالهم وبحال أهاليهم إن شاء الله. والله للأمانة هذا شهيد الوطن، هذا شهيد يعني اللي يعني قدموا أرواحهم فدوة لهذا الوطن، لهذا الخليج، دفاع عن وحدتنا، دفاع عن عروبتنا، دفاع عن يعني شو أقول لك. اليوم أنا أعجز عن الكلام عن هذه يعني ذي هذا إن كانوا يعني هذه فقيدنا كلنا، وليس فقيد أهله يعني الكبيسي، يعني فقيدنا كلنا. الله يرحمه إن شاء الله ويغمد روح الجنة ويتقبلها إن شاء الله من الشهداء، ويعني يكون شفيع لأهله إن شاء الله يا رب العالمين. معظم أهل البحرين جميعا، من جلالة الملك لأصغر فرد في البحرين، والفقيد كان عزيز علينا والده صاحبي الله يرحمه ويغفر له ويكون مثواه الجنة مع النبيين والشهداء والصديقين. وهذه جنودنا البواسل، فخر للبحرين. هاي رابع فقيد نتقبلهم شهداء عندنا عند رب العالمين، ونعزي أهل البحرين كلهم، قاضي من أصغر فرد لأكبر فرد. والله يرحم أهل المتوفي ويغفر لهم إن شاء الله، وهذه يصبرهم على هذه صبرهم على حالة الوفاة. بس نحسبه هذه شهيد عند الله، وإن شاء الله يكون شفيع لأهلك كله ولأهل البحر جميعا إن شاء الله. الله يرحمه إن شاء الله ويتغمد روح الجنة إن شاء الله. هذه حال بنادم يعني من ما لا العمل الصالح إن شاء الله ويتغمد برحمته. ربي كريم ويكفينا وياكم من كل شر يا ربي كريم. اليوم احنا فخورين بهذه الكوكبة، بهذه برجالنا البواسل وهم يقدمون أرواحهم لأجل الوطن، لأجل العقيدة. ما في شك والله، الله يقويهم، وحنا من وراهم بعد، ما حنا مقصرين، ويقوي الحكومة ويخلي لنا حكامنا وحكامكم يا رب يا كريم، يكفيهم من كل شر. عظم الله أجر الوطن، ونعظم أنفسنا على شهيد الواجب ود الكبيسي، والله يجعله إن شاء الله في الجنة مع الشهداء والصالحين والأنبياء.